عليكم ورحمة الله. كنتمنى تكونوا بأحسن الأحوال وانتم كتشاهدوا هذا الفيديو. مبروك عيدكم، عيد مبارك سعيد علينا وعليكم بالصحة والهنا إن شاء الله. كل ما تمنيتوه في هذه الحلوة هذه من الصديقة ديالي كنشكرها في هذا الفيديو هذا، صراحة جات لذيذة بزاف. شكرا ليك، نرد عليك ساعة الخير إن شاء الله. كيف ما كتشاهدوا حتى هاد les pancakes، كانت عندنا الحفلة في الجامع فقديتهم لوليداتي، داوهم حتى هما جاو لذاذين بزاف. ان شاء الله غنرجع نسجل معكم فيديوهات ديال الوصفات. غبرت عليكم في هذه الفترة هذه مع الاشغال والواحد ما كيلقاش كاع الوقت للتصوير. ايوا ان شاء الله دابا غنرجعوا مع حويجات زوينين ان شاء الله. فهاد البانكيك هذا عندهم اسرار ديالهم باش كيجيو واعرين، غير بواحد المكون كيجيو كيحمقوا. فكيف ما كتشاهدوا حتى هاد الحلوة هذه قدتها بطريقة زوينة، وحتى الشكل ديالها جا واعر والمذاق ديالها جا زوين. ان شاء الله غنشارك معكم طريقه التحضير ديالها. وكانت وحده اخرى في الغوص صراحة كنت كليتها. وانا هاد les sushis هادي حتى هما قديتهم في رمضان، فكيجيو واعرين، الطريقة ديالهم بسيطة. فغنشارك معكم الطريقة كيفاش تقدوهم وباسهل طريقه في ربع ساعة كيجيو لذاذين ما شاء الله، بلا ما تمحنوا بلا ما تعذبوا راسكم. فهنا كان فطورنا في شي نهار من رمضان، ما عقلتش اش من يوم. هنا كنا قدينا الحفلة في المدرسة ديال الدراري، قدوا لينا الفطور، تجمعوا كاع les parents، الاباء يعني كاملين. الاغلبية كانوا مغاربة الصراحة، كانوا غير الامهات المغاربة قدوا الفطور تما. وهنا كنقول لهم شكرا لكم بزاف، وكان الفطور واعر بزاف صراحة. وكيف ما كتشاهدوا فهنا كانوا قدوا هادشي ديال الورد وداكشي كيبيعوه في shopping. الصراحة كانوا وريدات زوينين، عجبني المنظر فصورته معكم في ايام قليله قبل العيد، غير شي 4 ايام وقيله ولا 5 ايام قبل العيد. فكان عجبني هادشي بزاف فصورته معكم، صراحة كان زوين بزاف المنظر ديال الورود وكلشي. كيف ما كتشاهدوا فالوريدات واعرين، اللي بغى شي ورد يجي يتقدى مرحبا بكم. الورد زوين بزاف، انا من عشاق الورود. كنظن ما كاين شي حد ما كيعجبوش الورد، غير الناس اللي عندهم الحساسية من شي انواع ديال الورود. خصوصا اللون الاحمر واللون الابيض كيجي زوين بزاف، حتى داك ال rose حتى هو واعر. وهنايا فكيف ما غتشاهدوا معايا في هذا الفيديو هذا، قادوا حتى الكليسه ديال الحناء، داروا النقش ودار واحد النهار خصوه النهار يعني بدون مقابل، كيتحني لك بلا يعني باطل، غير كتحني لك صافي بلا ما تخلصي. صراحة قادو الديكور زوين واعر تما والجليسه، المهم داكشي كان زوين بزاف. هنا كان في الصباح عليها ما كان حتى شي واحد، كانوا باقي عاد ما حلوش. انا مشيت شوية بكري وتسنيت حتى حلو، غير وصلت الدراري ودزنا direct. فعلى داكشي ما كانوش الناس وما كانتش هذيك اللي كتحني. المهم انا صورت لكم غير داكشي كيف كيبان، حيت ملي كيكونوا الناس ما كتقدروش تصوروا على راحتكم. فعلى داكشي صورت لكم دابا حيت ما كاين حد، فقلت ن profiter نصور لكم شوية. وكنتمنى يعجبكم هذا الفيديو هذا، وما تنسونيش ب les likes ديالكم وبالتشجيعات ديالكم باش نزيد نحط لكم فيديوهات زوينين. هنا قديت الديكور ديال رمضان فعجبني وصورته معكم، واخا هو بسيط كما كيقولوا، فانا عجبني كان بسيط هكا فيه ام الربيع وداكشي. هادي كنت شريتها من المغرب، عجبني الديكور ديالها، خصيصا شريتها على قبر رمضان حيت فيها داك الشكل ديال الهلال وداكشي. ومنها نيت كتبقى ذكرى البلايص اللي مشينا عندهم، كنشريو شي حاجة باش كتبقى ذكرى هكا. ودمتم في رعاية الله، الى فيديو قادم ان شاء الله.